شوفي العطر نقدر نحكي لك بالتفصيل عليه. العطر الغالي ولا ال niche عنده مقامه، هذه متفاهمين عليها. هاد الايامات عندي 15 يوم وعقلي يضرب غير في العطور، شغل حتى في ال skincare ما يحبش يخمم. انا كي يجي الشتاء نهبل مع العطور، نعرف نحرم روحي تاش متى نحرم روحي باش شغل ندير عطر في راسي حتى نلحق للعطر شغل اللي راهو في راسي. نيفي نكون برا في الهواء تجيه ريحه ما على باليش وشنو هي. قلت تجيني واحد العطر، تجيني واحد الريحة في نيفي ما على باليش وشنو هي. alors من الروايح اللي جازوا على نيفي الانثويين، شوفوا باش تكونوا على بالكم، انا انسانه من ال genre اللي الانوثة تاعها مستحيل تشوفيها، اصلا كي تشوفيني مخربطه. انا انسانه mystérieuse ونحب العطر mystérieux، فيه خشب الصندل، فيه الباتشولي، فيه tout ce qui est عود musqué sucré caramélisé. عندي واحد الامور earthy، يعني كيش نقولوا earthy، ها هي خضار، ريحه تراب، ريحه ما باليش كيش نفهمك. نحب العطور mystérieuses، mais يمر عليا وقت في حياتي انه نشم عطر انثوي، انوثه طاغية. طاش متى انوثه طاغيه؟ انوثه طاغيه. العطور ال niche ما فيهمش هضره، ال designer باين. من افخم عطور ال niche اللي شميتهم في نيفي هو الديلينا exclusive. هذا الديلينا، ماشي ديلينا normal، ديلينا exclusive. وهذا باش شحال عنده عامين ولا، c'est le musc noir rosé تاع نارسيسو رودريغيز. le musc noir rosé ماشي ال musc noir. هاد الخلوطه هادي عندي 15 يوم اللي جربتها، واليوم زدت confirmيتها كي برد الحال. alors هادو ما شريتهم كان سخون الحال، ما شابين بصح ما عطاوش الثبات ديالهم والفواحه شغل boum هذاك ما عطاوهش. mais البنات، si vous avez les moyens وراكو حايرين واش تشرو، شوفي ما حنقول لك وين تشري، ما على بالي، ما قدام دبري راسك، فهمتوني؟ الا كاش واحد يعرفني وداخل في ال fragrance ولا يبيع ولا يcontactيني، ماشي مشكل، فهمتوني؟ parce que هادو الزوج قنبلة للمراة. انا والله العظيم je pense وحده اللي عندها هاد الزوج تcombinيهم تlayerيهم. شوفوا ال parfum، ال mode تاع fragrance، البنات اللي يعني متمكنين شوية يعرفوا على بالهم بلي عطر واحد شباب، بصح السحر وين؟ انه تعرفي تlayerي، تعرفي تmixي les parfums، ديري هذا وهذا وتزيدي ثالث ولا زوج ولا ثلاثة ولا اربعه، كل واحد واش يدير، بصح تعرفي les notes، فهمتيني؟ تعرفي les notes، تعرفي واش كاين، soit واش تخلطي ال rose مع ال musc ولا تخلطي la vanille مع ال fleur ولا، فهمتيني؟ alors لازم ما تخلطيش برك. mais هذا ال combo من اجمل combo انثوي، اقسم بالله مرة على نيفي. ديلينا exclusive، بالكم ديلينا عطر تاع social و ال musc noir rosé تاع نارسيسو رودريغيز، هذا قنبلة وحده. déjà سقساوني، هذا ما نهضروش عليه، قتال. البنات investiو في عفسه كيما هادي وديها معاك عرسك، mariée، fiancée، y a pas une personne فوق الارض تrésister هاد الزوج. قلت لكم ما على باليش واش noteات انثويه اصلا. هذا very féminin، يعني very انثوي و sexy لدرجة قويه. هذا كيف كيف، ça sent la fleur، ça sent le musc، ça sent le propre. هذا il est vanillé في الاخر، فيه واحد la vanille ماشي synthétique، ماشي ديك la vanille تاع خرطي تاع بلاستيك، فهمتيني؟ المهم هذا ال combo ديقا وخلاص. ما لحت تزوجي في الشتاء دوكا، من دوك وروحي حتى المي، هذا حتى المي نقولوا juin c'est bon، يعني ما يضربش، يضرب في الليل. mais هذا لو كان تخرجي بيه راح ديري dégâts. انا ما ننصحكش اختي، ديريه الزوج الكريم ولا fiancé ديالك مفتح عليك، c'est tout.